يا رب، ليس لي سواك. You promised it would be ready, Ironmonger. My wagon cannot leave without the axle. Your laziness will be the ruin of us all. Mark my words, boy, you will regret this. O Lord, hear my prayer. Let your اتهموها light بالجنون shine upon والسحر me. لأنها Deliver us عانس from this ولم تتزوج، فجاءها الفرج من حيث لا تحتسب بطريقة. صدمت الجميع من رب العالمين، تهمت في عرضها وسلب كوخها، وتآمر كبار القرية على إبادتها. لكن صدمة الفرج زلزلت عرش الظالمين في لحظة لم يتوقعها أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم كبسولة قصص وحكايات. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لتكونوا أول من يشهد كشف الحقائق. وتعالوا بنا لنبدأ الملحمة. بدأت القصة في قرية نائية يسودها الظلم والجشع من كبار أهلها، حيث كان العدل غائبا والضعيف لا حق له. كانت روفان امرأة صالحة تعيش في كوخ صغير على أطراف القرية، صابرة على فقرها وشدتها، متمسكة بعفتها. وكان شداد كبير القرية الظالم يسعى دائما للاستيلاء على أراضي المساكين وإخضاعهم لسلطانه بالباطل. أما زوران الحداد القاسي فكان يعين شدادا في بطشه ويسخر قوته لإخافة الضعفاء وتهديدهم. وكانت مايرا تنشر الشائعات والأكاذيب بين أهل القرية لتشويه سمعة الأبرياء وإثارة الفتن. وفي أحد الأيام طالب بارق جابي الضرائب روفان بدفع أموال طائلة لا تمتلكها لإجبارها على التنازل عن كوخها. رفضت روفان الخضوع لظلمهم، وتوجهت بالدعاء والتضرع إلى الله في الليل، متيقنة أن العدل آت لا محالة. جاء التاجر خلدان إلى القرية، وكان رجلا صالحا يبحث عن الحق ولا يرضى بالظلم أو جشع الفاسدين. سمع خلدان بمعاناة روفان، فقرر التدخل لكشف الحقيقة ومساعدتها في الوقوف أمام ظلم كبار القرية. حاول شداد طرد التاجر خلدان وتهديده، لكن التاجر الشجاع وقف ثابتا ورفض الاستسلام لطغيانه. اجتمع أهل القرية في الميدان يتهامسون بخوف عن شجاعة التاجر غريب الأطوار الذي تحدى كبيرهم. أمر شداد الحارس طارقا بتشديد الحراسة على منزل روفان ومنع أي شخص من إدخال الطعام إليها. شعرت الشابة صبا بالأسى من أجل روفان، فتسللت ليلا لتحضر لها بعض الخبز والماء في خفاء. كشفت مايرا سر صبا، فسارعت لإخبار شداد لتزيد من الحصار والأذى على روفان المظلومة. وقف خلدان أمام القاضي بشير يشكو ظلم شداد ورجاله، ويقدم الأدلة على براءة روفان وحقها. وجه القاضي بشير تحذيرا صارما لشداد، مطالبا إياه بإحضار الوثائق الحقيقية للأراضي للمحاكمة. غضب شداد كثيرا، وأمر زوران بإتلاف السجلات القديمة حتى لا تنكشف سرقاتهما أمام أهل القرية.
لكن الحارس طارقا بدأ يشعر بالندم، ورفض المشاركة في حرق المخطوطات، متذكرا دعوات روفان المظلومة. نشب خلاف حاد بين زوران وطارق، حيث حاول الحداد الشرير إجباره بالقوة، لكن طارقا منعه. نجح طارق في إنقاذ المخطوطات الأصلية وأخفاها في مكان آمن تمهيدا لتسليمها للقاضي بشير. تسلل طارق في الظلام ليلة وسلم المخطوطات المنقذة للتاجر خلدان ليؤكد حق روفان ويكشف الظالمين. وفي الصباح انطلق خلدان نحو مجلس القاضي بشير حاملا السجلات التي تثبت كذب شداد واحتياله. انصدم شداد وبارق عندما رأيا الوثائق معروضة أمام الحاضرين وعجزا عن نفي التهمة أو إنكارها. أمر القاضي بشير بإيقاف شداد وبارق وزوران وبدء التحقيق معهم جميعا فورا أمام أهل القرية. كشفت التحقيقات عن سرقات كبيرة ارتكبها بارق في جباية الأموال لحسابه الخاص ولحساب شداد. حاولت مايرا الهرب من المجلس بعد أن ظهرت حقيقة أكذوبتها، لكن نساء القرية منعنها من الفرار. وقفت روفان أمام المجلس بكرامة وهدوء، يملأها الإيمان بأن العدل قد أشرق بعد ظلام طويل. أعلن القاضي بشير براءة روفان التامة، وأعاد إليها حقها المغصوب كاملا مع تعويضها عما أوذيت به. صرخ أهل القرية فرحا بالعدل الذي تحقق، وانكشفت الغمة التي خيمت على ديارهم لسنوات طويلة. شكرت روفان التاجرة خلدان والحارس طارقة والشابات صبا على وقوفهم معها في أصعب الأوقات. أصدر القاضي بشير حكما بتجريد شداد من جميع مناصبه ورد الأموال المسروقة إلى أهلها. وسيق زوران الحداد وبارق الجابي إلى السجن لينالا جزاء ما اقترفاه من ظلم وطغيان. أما مايرا فألزمت بالعمل في خدمة فقراء القرية كعقاب لها على نشر الشائعات والفتن. عادت روفان إلى كوخها الصغير، لكن القرى المجاورة بدأت تتحدث عن صبرها وعفتها وفرج الله لها. بدأ خلدان في إصلاح محال التجارة في القرية، موفرا فرص عمل للشباب ومعاملا الجميع بالعدل. وقف طارق يشرف على أمن الميدان بعد أن طهر قلبه، وأصبح حارسا صادقا يمنع أي ظلم جديد. ساعدت صبا في ترميم منزل روفان لتتحول الدار الصغيرة إلى ملجأ للمساكين والعابرين. بكى شداد في زندانته ندم على ما كان منه بعد أن فقد جاهه وماله وبقي حفي القدمين. زارت روفان السجن وأطعمت المساجين، معلنة أن الإسلام والأخلاق يدعوان إلى الرحمة حتى مع المخطئين. تأثر زوران بعفو روفان ونبلها، وتعهد بأن يكون إنسانا صالحا إذا خرج من الحبس. بدأت القرية حياة جديدة ملؤها التعاون بعد أن انزاح عنها كابوس الظلم والجشع. أقام خلدان مشروعا خيريا كبيرا لكفالة الأيتام والمساكين بمشاركة روفان وصبا. جاءت مايرا تعتذر لروفان أمام الملأ
باكية ونادمة على كل كلمة زور قالتها فيها. سامحت روفان خصمها بقلب نقي، مؤكدة أن التقوى تجعل الإنسان يعفو ويصفح عن المقدرة. قرر التاجر خلدان طلب يد روفان للزواج بعد أن رأى فيها كمال العفة والصبر والدين. وافقت روفان على خطبة خلدان، وسعد أهل القرية جميعا بهذا الخبر الميمون. أقيم حفل زفاف بسيط حضره الفقراء والمساكين ليتشاركوا الفرحة مع الكريمين. خرج زوران من السجن بعد انتهاء عقوبته، وبدأ يعمل في صناعة أدوات الزراعة للفلاحين بأجرة زهيدة. كذلك خرج بارق وأصبح يساعد المحتاجين في توزيع المعونة بتواضع وأمانة. قضى شداد أيامه الأخيرة في خدمة بساتين القرية كفارة لما مضى من ظلمه. أصبحت القرية مثلا يضرب في العدل والتكافل، وتقاطد عليها التجار من كل مكان. حرص طارق على حراسة القوافل التجارية ليضمن أمن المارة والسلاك دون استغلال أو فرض إتاواته. عملت صبا مع روفان في إدارة بيت المال الخيري لتوزيع الصدقات على مستحقيها بدقة. أعاد خلدان بناء المصلى القديم في وسط القرية ليكون مجمعاً للعلم والعبادة. استمر القاضي بشير في إرساء أركان الحق، ممنياً القوم بعهد جديد لا يظلم فيه أحد. زارت روفان القرى المجاورة لتنشر فيها قصص الصبر وتعلم النساء الصلاح والعفة. تغيرت حياة مايرا تماماً، فأصبحت تحكي للأطفال قصص التوبة وتحذرهم من خطر الكذب. جلس زوران وبارق يتناولان طعامهما مع المساكين في مشهد كان مستحيلا في الماضي. شكر خلدان ربه على التوفيق، متمنيا أن تدوم المودة والرحمة بين الجميع. عاشت روفان في سعادة وراحة بال، حيث نالت ثمرة صبرها وفرجا كبيرا بعد العسر. بدأت روفان في إنشاء مشغل تعليمي لنساء القرية لتمكينهن من الاعتماد على أنفسهن وكسب الرزق الحلال بكرامة. أقام التاجر خلدان طاحونة قمح حديثة تعمل بالماء لخدمة المزارعين، مقللا التكاليف الشاقة التي كانوا يدفعونها سابقا. جاءت مايرا بخطى ثقيلة نحو روفان، باكية ومتوسلة إليها أن تسامحها على كل الكذب والشائعات التي نشرتها عنها. قابلت روفان الإساءة بالإحسان، ومسحت دموع المرأة النادمة معلنة العفو والتسامح لتطوي صفحة الماضي الأليم. تفرغت الشابة صبا لتعليم أطفال القرية قراءة المخطوطات والقرآن، نازعة عن نسل الوادي الجديد جهل السنين الفائتة. تغيرت نفوس الظالمين في العقاب، فجلس شداد وزوران يقسمان الخبز اليابس بتواضع بعد أن أذاب العناء كبرياءهما القديم. باتت القرية مقصداً آمناً لكل القوافل، حيث يحرس طارق ورجاله الحدود بدقة لمنع أي اعتداء أو استغلال للغرباء. سجل القاضي بشير في وثائق المحكمة الرسمية أن القرية أصبحت نموذجاً يقتدى به في نشر العدل وتطبيق القوانين. تحول الجابي السابق بارق إلى رجل نافع
يخدم الأهالي برضا ونفس مطمئنة بعد أن ذاق حلاوة التواضع ومساعدة الآخرين. سارة، خلدان، وروفان بين أزقة الوادي الهادئة يتأملان ثمار الصبر والتقوى التي غرساها في قلوب الجميع. كرم القاضي بشير السيدة روفان في محفل عام، معلنا إياها رمزا للصبر والصمود والعفة لجميع أبناء الوادي. عادت الألفة بين الجميع حتى أن مايرا أصبحت ترافق صبا في نشر الخير وزراعة الأمل في أرجاء القرية. أكمل الحداد زوران مدة عقوبته برضا، وصار يطرق الحديد بروح جيدة نادمة، خادما لأهل بلده بعيدا عن الشر والطغيان. وقضى كبير القرية السابق شداد أواخر أيامه بين المزارعين المساكين، يقدم لهم العون ويكفر عن سنوات ظلمهم وجشعهم. استقرت أركان الأمان على يدي الحارس طارق، وغدت القرية ملاذا أمينا للقوافل وحصنا منيعا للحق والعدل. أوكل القاضي بشير إدارة الحسابات الخيرية لبارق الذي أثبت أمانته الجديدة وإخلاصه بعد أن تطهر قلبه من الجشع. ازدهرت تجارة خلدان وفتحت الطرق لكل الغرباء، لتتحول القرية من مكان ناء ومظلم إلى مركز تجاري وثقافي عامر. ورزق الله روفان وخلدان بمولود مبارك ليكون امتدادا لبيت بني على العفة والتقوى والعدل والرحمة. وبقي الكوخ القديم المهجور على أطراف الوادي كشاهد تاريخي يروي لكل من يمر القصة الخالدة لصبر روفان. وهكذا صدم فرج الله جميع الظالمين، لتبقى قصة تلك المرأة العفيفة درسا يثبت أن الحق يعلو دائما، وأن بعد الصبر فرجا لا ينتهي. شكرا لكم يا جماعة على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك، ويا ريت شير، ويا ريت تكتبوا لي تعليق، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.